وسهلا بكم جميعا. بداية أود أن أشكر السيد نيكولاي على حضوره اليوم، وكذلك السفراء وممثلي المؤسسات الدولية وأيضا مؤسسات الأمم المتحدة، وكذلك ممثلي القطاع العام والخاص والمجتمع المدني في محافظة الخليل لعقد هذه الورشة وكذلك المؤتمر الصحفي، والذي يتزامن مع اليوم العالمي للتضامن مع الشعب الفلسطيني يوم غد، وكذلك من أجل إحقاق حقوق الشعب الفلسطيني واستمرار الجهود الدولية من أجل تركيز عملية السلام وإزالة الاحتلال التي نتمنى أن يكون عام 2017 هو نهاية الاحتلال وإقامة الدولة الفلسطينية المستقلة. كما تعلمون جميعا أن محافظة الخليل تعرضت في السنة الأخيرة إلى ظروف استثنائية من حصار واستشهاد وإغلاقات. البلدة القديمة محاصرة تماما، هناك 1050 عائلة تعيش في ظروف استثنائية تحت الحصار، وهناك أيضا 170 عائلة من هذه العائلات تضطر يوميا للمرور على الحواجز الإلكترونية الإسرائيلية والخضوع إلى التفتيش الجسدي اليومي، سواء طلبة المدارس، العائلات، الأطفال، النساء. لذلك هناك انتهاك لحقوق الإنسان، وهناك أيضا عقبات اقتصادية وعقبات صحية وتعليمية توضع أمام الحكومة الفلسطينية تقديم خدمات إلى المواطنين، وكذلك أمام المؤسسات الدولية. هناك ضرورة ملحة من أجل توفير الحماية للشعب الفلسطيني ككل، وكذلك توفير الحماية للأطفال وللنساء الذين يتعرضون للقتل والتنكيل النفسي والاجتماعي والجسدي. بعد عام من ورش العمل واللقاءات والاجتماعات بين فريق مشترك ما بين محافظة الخليل والمؤسسات الرسمية والقطاع الخاص وكذلك المجتمع المدني وكذلك مؤسسات الأمم المتحدة، تم التوصل إلى عمل أول استراتيجية تتحدث عن الأوضاع الداخلية وعن الأولويات لمحافظة الخليل، وتركز على المناطق المهمشة، تركز على المناطق التي تفتقر إلى الخدمات، سواء البلدة القديمة، مسافر يطا، الكهوف، في محيط المستوطنات، في المخيمات، كذلك استمرار الحصار المفروض على البلدة القديمة وعلى الوضع الاقتصادي والتجاري في المحافظة. لهذا هذه الاستراتيجية تمنح فرصة للسلام والاستقرار، تعطي أمل للأطفال، للنساء، للرجال، تخفف من وطأة البطالة العالية، الفقر الذي تتميز به أجزاء كبيرة من هذه المحافظة، وأيضا عدم وجود فرص عمل لآلاف الخريجين الجامعيين. أيضا افتقار المحافظة إلى وجود منطقة صناعية وفرض شروط إسرائيلية على أي منطقة صناعية في الخليل لإخضاعها كمنطقة سي أو H2. لهذا كله عقدت هذه الورشة، والتي أنهت عمل فريق متكامل من جميع الجهات بشراكة حقيقية بعمل استراتيجية عاجلة متوسطة وقصيرة المدى بقيمة 55 مليون دولار بشكل طارئ لدعم الوضع الاقتصادي، الطفولة، المرأة، الصحة، الخدمات الأساسية، توفير الحماية للأطفال، للنساء في مناطق التماس، المناطق المعرضة للتهديدات اليومية. كذلك من هنا نبعث برسالة إلى الأمم المتحدة، إلى مجلس الأمن، إلى جميع الشركاء الدوليين من أجل الوقوف إلى جانب الشعب الفلسطيني من أجل نيله لحريته واستقلاله، إنهاء هذا الاحتلال، آخر احتلال على وجه الأرض، وكذلك ضرورة توفير الحماية للمواطنين أينما يحتاجونها في
مناطق التماس، وبشكل خاص العائلات المحاصرة داخل البلدة القديمة في محيط الحرم الإبراهيمي، في مناطق أجتو، في مناطق التي تتعرض للتهجير في المسافر وفي مناطق خلف الجدار. أنا مرة أخرى أشكركم وأحييكم وأدعو الممولين إلى دعم هذه الاستراتيجية، توفير فرص النجاح لها، وكذلك إلى بذل كل ما هو ممكن من أجل توسيع الجهد الدولي، لأن المشاركة الدولية هو رسالة قوية للفلسطينيين للأطفال، يعطي لهم أمل حول المستقبل، حول السلام، حول الاستقرار، وكذلك الدور الطبيعي والتاريخي والإنساني للأمم المتحدة المسؤولة عن الشعوب. بالرغم من أن هذه المسؤولية هي مسؤولية دولة إسرائيل، دولة الاحتلال، ولكن لا تقوم بهذه المسؤولية. لذلك على المجتمع الدولي التعاون من أجل وضع البدائل وتقديم الخدمات الممكنة للشعب الفلسطيني. شكرا لكم جميعا، وأشكر السيد نيكولاي مرة أخرى وأدعوه لإلقاء كلمة. Thank you, Governor. I'm very happy that we're here today with the entire family of the United Nations in Hebron. One day before the International Day of Solidarity with the Palestinian people, we can show our solidarity with the people of Hebron. شكرا جزيلا على ضيوف المحافظ، وانا سعيد جدا بان اكون اليوم مع عائله الامم المتحده هنا في الخليل. ناتي قبل يوم واحد الى هنا من يوم التضامن العالمي مع الشعب الفلسطيني، وبحضورنا هنا نعم نتضامن مع الشعب الفلسطيني. Today we presented the first ever United Nations joint strategy in support of Hebron. It is the result of 1 year of very intense work between teams that were established by the governor, the United Nations, and with the full support of the Palestinian government. واليوم نتوج الاستراتيجية المشتركة الأولى استراتيجية الأمم المتحدة الخليل، وذلك نتيجة لعمل الطواقم المختلفة والجهد الذي بذلته هذه الطواقم سواء من مكتب المحافظ أو منظمات الأمم المتحدة والمؤسسات الشريكة. Hebron is not just the heart of Palestinian economy, it is a city and a governor that is deeply divided and has very complicated social and economic problems. والخليل ليست فقط تمثل قلب الاقتصاد الفلسطيني، ولكن هي محافظة حقيقة تعاني من مشكلة التقسيم وتعاني مشاكل كثيرة بحكم الوضع الموجود فيها. Despite its economic strength, it has the highest rates of poverty outside of the Palestine refugee camps in the West Bank. وخارج مخيمات اللاجئين الفلسطينيين في الضفة الغربية، فإن الخليل وعلى الرغم من قوتها الاقتصادية إلا أنها تشهد أعلى مستويات الفقر في الضفة الغربية. A large part of the governor's land is in Area C, which remains inaccessible to Palestinian development. وخاصة أن معظم أرض محافظة الخليل هي مصنفة ضمن منطقة جيم، والتي لا يستطيع المواطن الفلسطيني الوصول إليها. The divisions in the old city put extensive barriers to the development and to the livelihood of people, children, families, vulnerable communities. والتقسيمات الموجودة في البلدة القديمة تضع الكثير من العقبات والمشكلات أمام إحداث تنمية أو تطور أمام المواطنين، سواء كانوا أطفال أم نساء أم مجموعات ضعيفة. Our goal with this strategy is to focus the efforts of the international community in support of Hebron in 3 particular directions. والهدف من استراتيجيتنا هو أن نجعل المجتمع الدولي يدعم محافظة الخليل في 3 مجالات أو اتجاهات رئيسية. Firstly, in the improvement of delivery of services and access to education and healthcare, which is vitally important for people in the whole government. المجال الأول هو توفير الخدمات، وعلى وجه التحديد تمكين المواطنين من الوصول إلى خدمات التعليم والصحة. Secondly, in creating economic opportunities in order to create more jobs, because the unemployment here is very high
particularly with a focus on women and other vulnerable communities. والمجال الثاني هو إيجاد فرص العمل، الفرص الاقتصادية وتوفير مجال فرص عمل خاصة للنساء. And last but not least, in the protection of human rights, the rights or the inalienable rights of people who face a daily struggle to not just get to work, but to provide for their families and to deal with the complications of the occupation. والمجال الثالث هو الحقوق، هذه الحقوق الإنسانية غير القابلة للتصرف، خاصة نتحدث هنا ليس فقط عن حرمان الناس من إمكانية الوصول إلى العمل، بل حرمانهم من إمكانية الحصول على الرزق والعيش لعائلاتهم. Hebron has over the last years seen some of the highest rates of violence in the West Bank and some of the harshest responses by Israeli security. خلال السنة الماضية شهدت الخليل أعلى مستويات العنف في الضفة الغربية والاستجابات الغير معقولة من قبل الإسرائيليين. It is very important for us to work together in order to strengthen the social fabric of society here and to protect it from the rise of extremism and radicalism, which is a very substantial threat not just to Palestinians but to Israelis alike and to the entire region. وعلينا أن نعمل من أجل تعزيز المستوى الاجتماعي هنا والعمل أيضا على الوقوف بحزم أمام شكل من أشكال التطرف أو التعصب. وهنا لا أتحدث فقط أنا على المستوى الفلسطيني، وإنما يجب ذلك أن يضمن الإسرائيليين، لأننا نتحدث هنا عن القضية والعملية بمتميزها. The strategy aims to raise about $55 million for projects that should have immediate impact or medium-term impact on the communities here. I'm very happy to say that we have already about $5 million funded for the strategy, and we will continue very actively working with the governor and with our partners in the United Nations and the consulates and embassies here in order to fundraise for the rest of the funding that is necessary for the program. والاستراتيجية تهدف إلى حشد أو جمع 55 مليون دولار، وذلك للقيام وتنفيذ المشاريع المختلفة. وسنعمل مع مكاتب التمثيل المختلفة، القنصليات، المؤسسات، مكتب المحافظ، من أجل الوصول إلى هذا الهدف. وأنا سعيد بأنه تم جمع 5 مليون دولار حتى الآن في هذا الصدد. In closing, I once again want to thank the governor and his teams, to thank everyone who has worked in developing the strategy. This is only the beginning of a long road ahead of us. We will follow very closely what happens here in Hebron. We will continue to advocate for the rights of people. We will continue to look closely at all incidents and to alert the international community if the risks of violence increase. I hope that with this strategy we can avoid a similar cycle of violence as the escalations we saw last year, because they were detrimental to the economy and to the social well-being of many people here. وفي النهاية أود أن أشكر عطوفة المحافظ وأشكر جميع الطواقم التي عملت حتى رأت هذه الاستراتيجية النور. وسنبقى نتابع كل ما يحدث في الخليل ومناصر الخليل لعلنا نتجنب حالة العنف أو التصعيد التي شهدتها المحافظة خلال السنة الماضية. شكرا جزيلا. Thank you very much. في حدا بده يسأل؟